السلام عليكم. في هذه الكره غادي اولا في هذا الفيديو غادي نحاولوا نديروا واحد الامتحان. دونك كما كتشوفوا نخدموا واحد الامتحان ديال باك ديال مراز 2010 2011 السيستم القديم. دونك التيب ديال الامتحانات في دار مراز كان كيتحط على شكل دو بارتي. لا بروميير بارتي كيكون فيها بروبليم ديال لي فوتو الكتريك ولا لي كونطون ولا لي في بروبليم ديال البونوار، ولا دوزيام بارتي كتكون فيها بروبليم ديال البوتونسييل، يعني سوا كيعطيك فاريات بوتونسييل اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هاد لا بروميير بارتي اللي كتحتاج فيها شويه د الحسابات، يعني كتحتاج شويه د الكالكيلاتريس اوكي، وكتكون هي اللي ساهله، يعني 10 هاد النقاط ديالها ساهلين. دونك كنبداو باول كيسيون هنايا. دونك غير باش نفهموا البروبليم، قالك اون سورس لومينيوز مونوكروماتيك دو بويسونس. دونك عندي هنا واحد لا سورس لومينيوز شنو سميتها هنايا كتسيفط لي بيان سور دي فوتون على واحد لا سيلول فوتوفولتايك. لا سيلول فوتوفولتايك هو واحد الماتيريال، يقدر يكون السيليسيوم، يقدر يكون الجرمانيوم اكسيتيرا اكسيتيرا. وشنو كيوقع فاش كتضرب هادوك لي فوتون هنايا؟ يقدر يوقع لي فيه فوتو الكتريك، يقدر ما يوقعش كما شفنا في الكود اوكي. دونك هذا هو لو بروبليم. دونك هنا عندي لي فوتون كيجيو لي افيك une certaine longueur d'onde lambda, certaine fréquence nu. La source, bien sûr, une source, elle est définie par une puissance. دابا نشوفوا العلاقه بين البويسونس ولو فوتون. وهنا كيعطيني واحد الالكترون اللي هو تا هو كاركتيريزي بار اون لونغور دوند لامدا، بار اون فيتاس في، فريكونس نو اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك اول حاجه قال لي كالكولي لو نومبر دو فوتون ايمي بار لا سورس. دونك لو نومبر دو فوتون كنعرف بان العلاقه بين لا بويسونس و لو نومبر دو فوتون هي ان لينيرجي دو شاك فوتون، يعني الا بغيت نجبد ان هي لا بويسونس ديال لا سورس على l'énergie de chaque photon. يمكن ندير واحد لابليكاسيون نيميريك. عندي الاخر ديالي هنايا. دونك ان هي 330 لا بويسونس. انا خصني نخدم على وحدات بيان سور، على 6 فاصلة 6 10 أس ناقص اي علاقه فيها اش، يعني راه الاش راه فيه الجول. ما تنساش بان الاش هو الجول في السكوند، يعني خص كلشي تحول للوحدات العالميه الجول بار سكوند اوكي. الوات هو وحده عالميه، دونك مكاينش مشكل ما عندي ما نحول فيها. 10 أس ناقص 19 10 هنا 10 أس 16 هنا 10 أس 16. دونك في هنا واحد 10 أس 34 ديال الاش. 10 أس ناقص 34 نطلع الفوق تولي 10 أس 34. دونك كتجيني حسبتي درت يجيك 33 على 66 ب 10 أس 19 فوتون بار سكوند. لا متنساش بان البويسونس سي اون انرجي بار يونيتي دو طون، يعني في انرجي الواط هو الجول بار سكوند. دونك يمكن لي نزيد نحسب هنا نلقى هي 5 في 10 أس 19 فوتون بار سكوند. دونك هادي هي لا سورس ليمينوز. شحال كتعطيني فوتون؟ كتعطيني 5 10 أس 19 فوتون في كل ثانيه. ثانيا هنا قال لي هنا نكتبو ثانيا قال لي quelle est la seuil en fréquence de la cellule. Donc كنعرفوا العلاقه ما بين لا seuil وما بين البوتونسييل ديكستراكسيون. دونك هي h nu 0 est égal à e fois v0. دونك اوتوماتيكمون يمكن لي نجبد ني 0 اللي هي e v0 على h. وهنا نديرو ابليكاسيون نيميريك. اوكي دونك نكملو هنايا ابليكاسيون نيميريك. شنو تعطيني؟ ني 0 تجيني هي 1.6 10 أس ناقص 19 في فوا في 0 اللي هو 4.125 مقسومة على 6.6 10 أس ناقص 34. وهادشي كامل شنو يعطيني؟ يعطيني 10 أس 15 هرتز. دونك هادي هي نيو. ثالثا شنو كيقول لي هنايا؟ ثالثا كيقول لي كملنا هنايا calculer la puissance correspondante au seuil en fréquence، يعني نحسب la puissance اللي كيكوريسبون لهاد نيو زيرو. دونك شنو هي la puissance؟
التعريف ديال لا بويسونس قلنا هو n فوا h فوا نو زيرو، هادي كي كوريسبون لهاد نو زيرو، دونك غنسميها بي زيرو. دونك يمكن لك تحسبها حتى هي، عندك n عندك h غتلقاها هي 33 واط. قال لي cette valeur représente-t-elle un seuil en puissance؟ واش هادي puisque هادي c'est une fréquence de seuil، واش هادي يمكن لي نسميها une puissance seuil؟ دونك كيما شفنا في الكور بان ما عنديش une puissance seuil mais plutôt une fréquence seuil، يعني il n'y a pas de puissance، il n'y a، donc يمكن نقول هنا non il n'y a qu'une، عندي غير seuil وحده، qu'une seuil اللي هي la fréquence، qu'une seuil en fréquence. Ok, mais P0. P0 ne représente pas une seuil en puissance. Évaluer l'énergie cinétique et l'impulsion de chaque terme. Donc, on a le bilan énergétique. Donc, on a le bilan énergétique. On a l'énergie cinétique. Donc, le bilan énergétique, je vois donc l'énergie des photons, c'est l'énergie cinétique des électrons plus le potentiel d'extraction. يمكن نزيد نبسطها، شنو هو l'énergie ديال les photons هي h nu، potentiel d'extraction هو V0، l'énergie cinétique هي EC. donc EC هنا يمكن لي نزيد نبسطها، هذه كنعرفوها أن هذه هي h nu 0، donc تجيني h nu ناقص nu 0. donc هذه هي l'énergie cinétique ديال les électrons ديالي. تعالى ندير واحد l'application numérique. donc application numérique، l'énergie cinétique هي تكون h تكون 6.6 ولا EC واحد 37.125 37.125 بالالكتروفولت بيان سور ماشي بالجول. غادي حولتها دونك نتوما تستخدموا بالجول، غادي باش نحط لكم الريزلتا نيشان نتوما باش تعرفوا كي دير التحويلات. دونك هنا نورمالمون هاد العلاقه راه بالجول، مي نتا ابري خصك تقسم على 1.16 باش ناقص 10 ناقص 19 باش طيح الالكتروفولت. دونك هادي لينيرجي سينيتيك. شنو قال لك هنايا؟ ايفالي لينيرجي سينيتيك اي لامبولسيون. كنعرفوا بان العلاقه ما بين لامبولسيون والانرجي سينيتيك شنو هي بي كاري على دوزيام. دونك بي كتساوي غاسين دوزيام او سي، دونك بي يمكن لي نقول هي غاسين دوزيام اش نو ناقص نو زيرو يكون ان دومي. دونك هادي هي لا بويسونس. ابليكاسيون نيميريك غادي نحط لكم لا فالور نيشان نتوما تبحثوا عليها. دونك هي 10 غتلقاها 3 نورمالمون 32.87 10 أس ناقص 25. الوحدة ما تنساوش هي الكيلوغرام في المتر باغ سكوند. علاش؟ حيت بي ما تنساش عندها لا ديمونسيون ديال ام في في اللي هي تقريبا يمكن لي نقول هي 10 أس ناقص 24 تقدير وصافي كيلوغرام متر باغ سكوند. اوكي. هنايا قال لي عاوتاني on déduire la longueur d'onde ديال de Broglie donc 5. donc le problème كيما كيبان لكم ساهل l'application نيشان la longueur ديال de Broglie. donc la longueur ديال de Broglie كنعرفوها العلاقه ما بيناتها هي P اولا H على P. application numérique كطيح فيها هي 1 أنغستروم ولا 11 أس ناقص 10 متر. اوكي. دونك هادشي اللي كاين في هاد تقريبا في هاد الحسابات اللي درنا هنايا. غيبقى لي هنايا نحسب. دونك نحاول نضرب على هادشي، نضرب على كلشي. هنايا قال لي on mesure la position de l'un de ces électrons avec une incertitude delta x، يعني نحسب لا بوزيسيون ديال الالكترون
غنلقى بان لانسيرتيتود على لا بوزيسيون ديالو هي 1 أرمسترونغ. غادي يقول لي جبد لي دلتا بي مينيمال. دونك كنعرفو بان البرانسيب دانسيرتيتود ديال هايزنبرغ كيقول لي بان دلتا بي سوبيريور ا اش بار اوميغا اش بار. اذا شنو هو المينيموم اللي يمكن لها تاخذ هاد لا فالور هادي؟ المينيموم اللي يمكن لها تاخذ هاد لا فالور هو دلتا اكس هو دلتا بي يساوي اش بار. هادي هي لا فالور مينيمال حيت اكبر او يساوي. دونك كنبدا ب اش بار وانا طالع. دونك هادي كوريسبون نورمالمون للمينيموم. اوكي. دونك من هنا يمكن لي نجبد دلتا بي مينيمال. غادي نلقاها اش بار على دلتا اكس اللي عاطيني. دونك نلقاها حتى هي تقريبا 10 أس ناقص 24 10 أس ناقص 24 شنو هي الوحدة؟ كيلو غرام متر باغ سكوند. وغادي تكون تقريبا بحال بي اللي حسبنا في الأول. اوكي. دونك هادشي اللي كاين. دونك هنا شنو يمكن لي نقول كونكلوزيون بان دابخي لو برانسيب دانسيرتيود ديال هايزنبرغ يعني l'électron c'est un objet quantique يعني كي obéit le principe d'incertitude de Heisenberg. حيت appliqué le principe d'incertitude de Heisenberg لقيت دلتا بي ولقيتها كتساوي هي النسبة اللي حسبتها من الانرجي سينيتيك. دونك هي بي اللي حسبتها من الانرجي سينيتيك. اوكي. باقي شي دونك هادشي اللي كاين في هاد لابارتي هادي. دونك هادي هي 6. دونك هادشي اللي كاين هنا. نتلاقاو فيديو جوج وندوزو لابارتي الثانية. تشاو تشاو. ندوزو دابا البروبليم الثاني. دونك البروبليم كيما قلت لكم غادي يكون على البلو بوتونسيال. دونك دوز ان بروبليم كوانتيك à une dimension. On considère une particule de masse m se déplaçant dans le sens croissant de x. Elle se mise à la marge de potentiel اللي هي Vx est égal à 0 إلا كانت x inférieur à a إلا كانت تساوي u إلا كانت x supérieur à a. où u est une énergie potentielle constante positive et a est une valeur positive de la position de cette particule. On se donne un état stationnaire de cette particule d'énergie propre E supérieur à U, donc à V elle est positive, A est une valeur positive, le potentiel. On se donne un état stationnaire de cette particule décrit par la fonction phi de x, écrire et résoudre l'équation de Schrödinger. Donc أول حاجة شنو كنا كنحطو في هذا التيب ديال البروبليم كنحاول نحط البوتنسيال كي داير. دونك البوتنسيال هنا نعاود نعرفو قلنا هو كيساوي 0 إلا كانت x inférieur à a يساوي u إلا كانت x supérieur à a. اوكي. يعني إلا بغيت نرسموها تكون شي حاجة دايرة بحال هكا. هنا عندك a هنا مثلا العكس ديالك هنايا عندك u. اوكي. هنا ما عندك والو حتى كيوصل لهاد a عاد كيولي هنايا امبورطون ولا بارتيكول عندك هنايا فشي قد. اوكي. يعني كتيفولي في هاد لو سونس دو اكس كرواسون. ما كنشوفو كيفاش كنحلو هاد لو تيب ديال لي بروبليم. دونك اول حاجه كنكتب ليكواسيون ديال شرودينغر. كتعرفو تكتبوها بهاد لا فورم سامبليفي. نبدا في لا ريجيون 1. هنا ما هضرش نورمالمون عندي جوج ديال لي ريجيون 1 ريجيون 2. دونك كنحاول نكتبها في لا ريجيون 1. اوكي. دونك كنحاول نكتب لكم هادي. دونك في اكس كتنقسم لجوج ديال الحوايج. عندك في 1 اللي هي correspond la région 1 اللي هي x inférieur à a. دونك غادي نسميها la région 1. وعندك في 2 اللي correspond x supérieur à 1 غادي نسميها هي la région 2. دونك نورمالمون خصني نكتب chaque équation de Schrödinger في chaque fonction donc في chaque région. La première région اللي هي 1 l'équation ديال Schrödinger ديجا هضرنا عليها في الكور هي في 1 x plus deuxième E هنا ما عنديش البوتنسيال على h بار كاري في 1 est égal à 0. اوكي. هنا هذا سولتك هذا واش فيكتور دوند واش يمكن لي يكون كيساوي k ماشي q. فري هذا سي ان فيكتور دوند. علاش؟ حيت ما عنديش الاخر انفيريور ا 0 يعني لي جينيرا بوزيتيف لي بيرمون سينيتيك. دونك هنا يمكن لي نقول بان في بريم 1 x زائد
يمكن لي نكتبو على شكل K1 au carré puis 1 est égal à 0. La solution ديال هادو ديجا كتعرفوهم شنو هما لي زونت بلان مونوكروماتيك. دونك phi 2 d'après les équations différentielles هذاك الشيء اللي هضرنا عليه في الكور هي exponentielle ik1. هادي سي اون اوند ستاسيونير. علاش؟ حيت كتساوي اون اوند انسيدونت. هادي هي التعريف الرياضي ديال لوند انسيدونت، وهذا هو التعريف الرياضي ديال لوند réfléchie. Ok. Pour la somme de l'onde incidente plus une onde réfléchie, شنو هي l'onde stationnaire اللي كتيفولي بلاصتها. بحال الكورده، جبتي شي كورده وحبستيها سديتيها من هنا بالطرف ديالها، هذيك لوند اللي يمكن لها تبروباغي تما كنعرفو بانها راه مكتحركش مكتمشيش مكديبلاصاش، يعني كتبقى بلاصتها غير كتفيبري بلاصتها. هاد لو تيب ديال لي زوند فيزيك كنسميوهم دي زوند ميموار ستاسيونير. اوكي. دونك هادي هي لا ريجيون 1. ندوز دابا لا ريجيون 2. دونك نتوما هو البروبليم عندكم هنايا. ندوز لا ريجيون 2. اوكي. في لا ريجيون 2 حتى هنا نفس ليكواسيون ديال شرودنجر كتبقى ستاسيونير ما تنساوش، زائد 2m على اش بار كاري او ناقص u هنا fois phi 2 est égal à 0. دونك هادي بويسك او ناقص u حتى هي بوزيتيف، دونك هنا معنديش مشكل. دونك حتى هذا يمكن لي نديفينيه كوم ان فيكتور دوند في لا ريجيون 2. حيت هنا كندرت غير حالة وحدة هي فاش كتكون هذا سي ان فيكتور دوند. phi 2 est égal à 0. La solution حتى هي كتعرفوها شنو هي phi 2 x c'est une onde اللي هي ستاسيونير. خصني نبدل لي كوفيسيون ik2 منساش هنا ik2 x زائد d exponentielle moins ik2 x. Ok. Donc هادو هما les deux solutions في les régions 2 avec K1 bien sûr. هنا نسينا K1 c'est un nombre d'ondes اللي كيساوي bien sûr deuxième E على h bar carré. هادو هما les constantes اللي définissent. هذا correspond à un nombre d'ondes واللي كيساوي bien sûr P de Pi على P على h bar carré. De même donc تا K2 يساوي deuxième E ناقص U على h bar carré. حتى هذا c'est un nombre d'ondes اللي كيساوي bien sûr P la région 2 على h bar carré normalement K au carré. Ok. Donc هذا هو K2 le nombre d'ondes. هذا c'est un nombre d'ondes la région 2. Le nombre d'ondes في la région 1. اوكي. دونك هادشي اللي كاين في هاد الكيسيون الاولى. نشوفو دابا الكيسيون الثانيه. غادي يقول لي جو بونس جبت ليا نشوف غير لا البروبليم هنايا. غادي يقول لي écrire les conditions, identifier chacun des termes de la solution de l'ablation. L'espace défini, on utilisera les notations. On va déjà atteindre une notation K1 ou K2. Quelle est l'interprétation physique de K1 et K2? Ce sont des vecteurs d'onde de la région 1 et de la région 2. Juge A. Donc juge A. On hésite, on a ok. نديرو دابا ندوزو جوج. كدا تقلب هاي. مكترش عليه. كاين ماشي مشكل. غندير هادي التاني. اوكي.
on قاد كاع جوج قال لي سيدي identifie chacun des termes. دونك كنعرفو بان في البي بوتنسيال اوكي قلنا عندي هنايا ا في الأ زعما تنسى اوكي هنايا عندي الأ هنايا عندي الأو هاد لا ريجيون هادا عندي الأو قلنا في لا ريجيون 1 عندي اون اوند انسيدونت اللي هي ا اكسبونونسيال موان اي كا 1 اكس هاد لوند انسيدونت كتوقع لها واحد لا ريفليكسيون وكتعطيني لو دوزيام تيرم اللي هو بي اكسبونونسيال ناقص اي كا 1 اكس اوكي في لا ريجيون 2 عندي جوج ديال لي سوليسيون بروميير سوليسيون هي ا سي exponentielle plus i k de x ou la deuxième solution il y a t exponentielle moins i k de x هنا شويه مخربق اوكي نعاود هادشي non ماشي تكتلت زعما درت هادشي مزيان غير باش يبان لكم لو بروبليم كيفاش اوكي دونك قلنا في هاد لا ريجيون 1 دونك انا عندي لا ريجيون 1 هنا عندي لا ريجيون 2 هنا عندي ا عندي واحد لونط اللي كتجي عاد نرجع هنايا عندي اون اوند اللي هي اكسبونونسيال بلس اي كا 1 اكس هادي مالها سي اون اوند اللي هي انسيدونت علاش حيت غاديه مع لي اكس بوزيتيف غاديه في الاتجاه ديال اكس لو دوزيام تيرم اللي هو بي اكسبونونسيال ناقص اي كا اكس 1 اكس بيان سور هادي قلنا سي اون اوند ريفليشي يعني فاش نضرب في هاد الباريير في هاد الحيط هذا غادي ترجع بيان سور كاين واحد الطريف ديال لوند اللي غادي يدوز طريف ديال لوند اللي غادي يدوز كنسمي هذا سي اون اوند ترانسمي هاد لوند ترانسمي هي سي اكسبونونسيال بلس اي كا دو اكس راني في لا ريجيون 2 و لو dernier terme دونك لو dernier terme هو اللي غادي يرجع اللي هو دي اكسبونونسيال موان اي كا دو اكس دابا عاد نناقشو واش كاين شي حاجه فيزيك دونك هادو هما لي ديفيرون تيرم عندي اون اوند انسيدونت هذا سي اون اوند اللي هي ريفليشي علاش حيت تضرب في شي حاجه هنايا على الجهه واخا ما كاين حتى شي حاجه غادي نحيدوها ابري وغادي ترجع دونك هادي شنو كنا سميناها هي لانالوجي كندير لانالوجي اوبتيك باش كنحدد لي سوليسيون انالوجي اوبتيك باش كنحدد لي كونستونط ا بي سي اوكي متفقين هنا نرجعو للزر B écrire identifier donc B écrire les conditions de raccordement au point x est égal à 1 donc x est égal à 1 شنو قلنا عندي جوج ديال لي كونديسيون عندي لا بروميير كونديسيون في خصها تكون كونتيني يعني في 1 le point 1 خصها تكون كتساوي في 2 la région 2 le point 1 هذا من بين اسهل لي بروبليم يعطيها لك هو هكا يعني ما كتحمقش راسك في 1 و لا كونتينيتي ديال لا ديريفي بروميير ماشي سكوند غير البروميير ديال لا فونكسيون اوكي دونك هادشي اللي يمكن لي نخرج من هنا دونك يمكن لي نزيدو هنا ماشي ولا موبايل تقد اوكي خلي هكا
بي مازال حنا في بي دابا غنكملو هادشي غنحسبو هادشي دونك كتجيني هي ا اكسبونسيال بلس اي كا 1 ا plus b exponentielle moins ik1 a est égal à c exponentielle plus ik1 ik2 a. قلت هنا بلا ما ندير دي علاش؟ حيت دي كتساوي زيرو من هاد لا ريجيون. علاش هنا دي خصها تكون كتساوي زيرو؟ حيت هنا ما عنديش شي بارير اللي غادي تضرب فيها لوند باش تريفليشي. يعني هاد لا سوليسيون هادي ما خصهاش تكون، يعني اوتوماتيكمون غادي خصني ناخد دي ايكال ا زيرو. دونك هنا ما كاينش هاد لا سوليسيون هادي، ما خصهاش تكون هادي ديال لوند ريفليشي. كنشرحها لكم في الكور تكون بما ان هذا سوت اون بارير دو بوتونسييل لوند هاد ترونسمي نعتبرها بحال لوند ريفليشي، يعني غتبقى غاديه غادي في الاكس بوزيتيف، ما عندهاش شي بلاصه فين غادي تضرب، حيت هاد البارير بوتونسييل غاديه هكا نيشان، يعني ما عندهاش فين تضرب، يعني هاد لا سوليسيون ما خصهاش تكون ماشي فيزيك. اوكي. لا دوزيام سوليسيون هي اي كا 1 هي الديريفي و ا اكسبونسيال بلس اي كا 1 ا ناقص اي كا 1 b exponentielle ناقص i k 1 a. انا بيان سور درت الديريفي بارابور ا x وعاد عوضت x بلا a، وهنايا i k 2 c exponentielle plus i k 2 a. دونك هنا يمكن لك تزيد تبسط، يمكن لك تعتبر بان هذيك الاولى تخليها هي هذيك، الثانيه هنا يمكن لك تختزل بواحد الاي وتعمل بالكا 1، دونك تجيك هي a exponentielle plus i k 1 a ناقص b exponentielle moins i k 1 a est égal à k 2 على k 1 c exponentielle i k 2 a. اوكي. دونك هادو هما لي زيكسبرسيون دو راكوردمون اللي يمكن لي ندير هنايا. نحاول نكتبو او بي او لا بي سي اون فونكسيون دو ا، دونك هادشي اللي كندير ديما بي سي en fonction de A. Ok. Donc il a درتي la somme bien sûr غادي دير لك B وإلا درتي la somme ديال l'équation 1 مع l'équation 2 وهنا bien sûr هادي هي l'équation نقدر هاد l'équation هادي زائد هادي باش دير لك هادي، دونك غتبقى لك جوج A exponentielle i k a a كتساوي واحد زائد k 2 على k 1 c exponentielle moins ou la plus i k 2 a. ok. donc من هنا c يمكن لك تبدل c هي نورمالمون جوج 1 plus k 2 على k 1 moins 1 exponentielle moins donc هنا تجيك واحد الاكسبونونسيال ديال i k 1 ناقص k 2 الكل نتمنى لكم هادشي التلعبة. دونك هادي هي واحد الأ هنا بيان سور، دونك أنا لقيت سي اون فونكسيون دو أ. دونك هادي هي الحاجة الثانية الأولى. الحاجة الثانية هي ندير لا ديفيرونس، دونك لا ديفيرونس 1 موان 2 ليكواسيون 1 ليكواسيون 2 شنو تجينا تبقى لي بي، دونك غنحط لكم العلاقة نيشان بي تيغال أ fois 1 moins k2 على k1 على واحد زائد k2 على k1 l'exponentielle جوج i k1 a. دونك انت لقيتي دابا بي و سي، لقيت بي و الأ ولقيت سي اون فونكسيون د ا. دونك انا يمكن لك دابا تحسب لا كيسيون ثلاثة اللي هي نحدد ار اللي هو كنعرفوه بي على ا الموديل او كاري. دونك عندك بي عندك ا، تحاول تكتب بي اون فونكسيون د ا وتختزل لك الأ مع الأ تبقى لك هداك الشيء
واحد ناقص K2 أولا K2 وي K2 على K1 1 ناقص K2 على K1 واحد زائد K2 على K1 أو كاري. وإلا بغيتي تحسب T coefficient de transmission هو توجور A هنا مي هنا ندير C أو كاري تا هو ساهل تجيك هي 4 K1 K2 على K1 plus K2 au carré. Donc يمكن لك تفيريفي R زائد T كتساوي واحد. دونك هادشي اللي كاين الكيسيون اللي مور هادي دونك يمكن لك تفيريفيها. Calculer le coefficient ainsi que leur somme. Donc يمكن لك تفيريفي لا somme ديالهم واش كتساوي واحد ولا كتساوي واحد. إلا لقيتيها كتساوي واحد راك عندك الإر و التي صحيحة. اوكي سينو إلا مقالكش فيريفي هادي شنو كدير؟ كتحسب غير الإر، كتحسب الإر بوحدها وانسويت كتستنتج تي هي واحد ناقص إر. اوكي يعني بلا ما تحسب تي ودير هاد العلاقة هادي سي على أوت دير لي كالكول تقدر تغلط، دير غير واحد ناقص إر إلا حسبتي ديجا إر. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد ليكزارسيس هذا. نتلاقاو في فيديو واحد اخر ونخدمو شي اكزام واحد اخر على لي في كونطون مع شي بارير ولا بيك بوتونسييل. دونك دابا خدينا البارير نشوفو البيك بوتونسييل. دونك تشاو تشاو، نتلاقاو في فيديو.